أطلق العالم على تجربة نجاح كوريا الجنوبية في 50 سنة الماضية اسم معجزة نهر الهان. ومع أن تطور الأمم عبر التاريخ ليس بمعجزة يصعب فهمها، فإننا سنحاول أن نعرف كيف ولماذا حققت كوريا الجنوبية ما حققت. سنرتحل في أنحائها ونتحدث مع أهلها، فتعالوا معنا لعلنا نعرف الإجابة سوية. ثمة فرق واسع ما بين التاريخ ماضيا والحاضر واقعا يتبدل المرء حين يزور كوريا الجنوبية أو يدرس تاريخها. فالتاريخ هنا محفوظ في الذاكرة ويتجلى في بعض الطقوس التراثية، لكنه لا يطغى على الحاضر أو يقف عائقا أمام المستقبل. وإذ يسترجع الكوريون أمام أجيالهم الحاضرة أبهة العهد الملكي الذي طويت أعلامه منذ قرابة قرن، فإن دقات ساعة حاضرهم تظل أقوى من أصداء ماضيهم. كل صباح يشاهد الناس تبديل الحرس الملكي في هذا القصر الذي دمره اليابانيون بداية القرن ثم جدد كما كان. تدق طبول وترفرف الأعلام، ويأتي التلامذة ليستمعوا ويعرفوا ويشاهدوا أين كان يجلس مليكهم يوما قبل أن يطيحه جارهم الياباني الأقوى عام 1910. وكما هو شأن طقوس تبديل الحرس كل ساعة من النهار، فهذه أيضا بعض أقانيم صناعة الأمم. أمير بحر هزم اليابانيين قبل 500 عام، وعالم وضع حرفهم الأبجدي ليخرجهم من عباءة جار آخر أقوى هو الصين. على أن ما علق في ذاكرة الكوريين من مرارات التدافع مع اليابانيين كغيرهم من سكان شرق آسيا ما زال تذكارا يجسده عبوس بعض قادتهم المنتصرين في بعض الأحيان، وإن غشيه زلال الماء ولهو الأطفال إذ ينعمون ببحبوحة الحاضر. وما تزال سول العاصمة في الماضي والحاضر تحافظ على بعض ما يذكر بالاحتلال الياباني على مدى 35 عاما وضعت حدا لها هزيمة اليابان في الحرب العالمية الثانية. ومن يزور محطة القطارات القديمة التي شيدها اليابانيون يجد ما يذكر بمقاومة الكوريين. ومع أن الاحتلال مرفوض لدى كل الشعوب، فإن بعض المؤرخين يقولون إن الوجود الياباني في كوريا هيأ للبلاد فرصة التواصل مع إدارة متطورة وفق معايير العصر آنذاك، والاحتكاك ببعض مظاهر التقدم الصناعي الياباني، وخاصة في الجزء الشمالي من شبه الجزيرة الكورية. ثم تأتي سنوات الحرب الكورية الثلاث وبداية عهد الحرب الباردة لتجرد البلد الفقير في موارده الطبيعية من كل شيء وتضعه في مصاف أفقر الدول في إفريقيا. سادت الاضطرابات إذ خرجت البلاد من الحرب، وانقسم الناس بين يساري ويميني، فجاء الخلاص على يد عسكري عرف أن الأولوية هي للأفواه الجائعة. ذاك هو بارك تشونغ هي، العسكري المستبد المستنير الذي وصل السلطة عام 1960 بانقلاب ووضع حدا للفوضى، وبدأ مشوار التصنيع بما أتيح للبلاد من موارد ذاتية ومساعدات خارجية. كانت نوعا من الاستبدادية الكونفوشية. كان الرئيس باك
يمثل رمزا أبويا قويا أثناء فترة حكمه، وما فعله خلال المراحل الثلاثة الأولى من النمو الاقتصادي كان وضع خطط خمسية للنمو الاقتصادي. الأولى والثانية والثالثة ركزت على تطوير البنية التحتية الاقتصادية وإلى حد ما السياسية، أدت في النهاية إلى الحكومة التي لديها ضوابط وتوازنات اليوم. قاد بارك تشونغ هي بلاده 20 عاما فأخرجها من الفقر إلى الغنى، دعاهم إلى التوفير من قليل ما لديهم، وكان على رأسهم يودع بعض ماله في البنك، وكان معهم يضع أسس البنية التحتية اللازمة لمستقبل مختلف، وكان معهم يعير الخضرة إلى جبال أحرقتها الحرب. أما همه الأول فكان أطفالهم، فجعل التعليم غايته الأولى. باختصار، إنها التنمية قبل الديمقراطية. فما أبعد كوريا الجنوبية اليوم عنها قبل أقل من 60 عاما. هكذا كانت حين خرجت من الحرب، وهكذا كانت صناعاتها. كانوا يبيعون شعرهم الناعم من شدة فقرهم وجوعهم باروكات لغيرهم، وكان ذلك الجوع هو الدافع والمحرك. أعتقد أنه شعور فردي للتضحية ورغبة جامحة للنجاح ودافع لدى البلد كله لاستعادة ما كان لدينا في الماضي. فهكذا أصبحت كوريا الجنوبية اليوم. كل شيء يصنع هنا، وكل الأفكار تنبثق هنا وتطبق هنا، والديمقراطية أيضا هنا. كوريا الجنوبية كانت ناجحة جدا، ولكنها لم تكن البلد الوحيد الذي حقق هذا المعدل المرتفع من النجاح الاقتصادي على مدى فترة طويلة. فهناك اقتصاديات شرق آسيوية أخرى مثل سنغافورة وهونغ كونغ وتايوان، كلها حققت معدلا مرتفعا جدا من النمو الاقتصادي. وإذا نظرت إلى هذه الدول تجد خصائص مشتركة بينها، فمثلا يوفرون كثيرا ويستثمرون كثيرا، كلهم هكذا، وأيضا يركزون على العمل البشري وأهميته، لذلك يركزون على التعليم، ولديهم حكم يديرهم جيدا، أي من ناحية التنمية الاقتصادية، فهم يعرفون كيف يتدخلون في السوق وكيف يشجعون الصناعات. أردنا أن نشاهد ما لدى هيونداي، إحدى الشركات العملاقة في كوريا الجنوبية، وبدأنا بصناعة السفن. تستورد الشركة خام الحديد من البرازيل وأستراليا، وتصنعه لبناء سفنها بهياكلها ومحركاتها الجبارة التي تمخر عباب المحيطات تحت كل الأعلام. قصد مؤسس هيونداي بيوت المال في القرن الماضي علها تساعده في إنشاء حوض لصناعة السفن، فرفضت إلا لويدز، وجدت فيه رجل أعمال واعدا فقدمت له القليل، فبدأ وغدت هيونداي للصناعات الثقيلة اليوم الشركة الأولى في صناعة السفن في العالم، إذ تبحر من أحواضها سفينة واحدة كل 4 أيام. في هذا الحوض يعمل 30,000 مهندس وفني وعامل ماهر، وتبنى السفن المتطورة تقنيا مدنية كانت أم عسكرية. وهنا تبنى أيضا ناقلات النفط والغاز وسفن الحاويات العملاقة. ورغم اشتداد المنافسة العالمية، فإن هيونداي تثق بقدرة مهندسيها وإبداعهم، فهي أول من بنى السفن العملاقة على اليابسة حين دعت الحاجة. بشكل متواصل نتقدم على باقي السوق في طرق إبداعية جديدة، وذلك لبناء السفن. مثلا، عادة ما نبني السفن في موانئ جافة أو مساحة متقلصة على البر،
لكن في بداية عام 2000 كان لدينا الكثير من الطلبات، فلم يكن لدينا وقت كاف لبناء موانئ جافة إضافية، فقررنا بناء سفن على البر لأول مرة في العالم.